هلو ماين شولر. النهارده معادنا مع التقييم الاسبوعي والاسبوع الخامس. يلا بينا. السؤال الاول: Wähle die richtige Antwort aus. Kommst du aus Hamburg? Nein, ich komme nicht aus Hamburg. طبعا الإجابة nicht. Heißt du Antonio? Nein، دي الإجابة. Ich heiße Johann. السؤال الثالث: Wo؟ طبعا دي الإجابة. Wohnst du in Polen. السؤال الثاني: Was passt hier nicht؟ الحاجة اللي مش مناسبة. نلاحظ السؤال الأول كلهم عبارة عن أفعال ما عدا إيش. السؤال الثاني كلهم أدوات استفهام ما عدا verb wohnen. السؤال الثالث: ergänze den Dialog. زي ما قلنا قبل كده هقرا الديالوج كله وبعد كده أبدأ أشوف الإجابات أو الأسئلة المناسبة. أنا بتقول إيه؟ هلو bist du neu hier؟ طبعا الإجابة كلارا هتجاوب عليها وتقول لها ناين. السؤال الثاني هنا أنا بتسأل spielst du Handball؟ كلارا هترد عليها وتقول لها tut mir leid ich spiele nicht Handball. أمال إيه؟ أمال بتلعبي إيه؟ أنا راحت سألها was spielst du؟ راحت قايلة لها ich spiele gern Tennis. Tschüss.